اهلا الغزال ديالي، لاباس عليك؟ والديك المرضي والديك. مبروك بعداك البنيتات. الحمد لله. كي دازت الليلة مزيانه؟ الحمد لله، شوية والسلام الله. كاو شويه. كاو. ياك؟ كاو الحد. شنو غتسمي، شنو غتسميهم؟ نسمي واحدة سميتها انصاف، واحدة حسنه. الله يجعلهم الصالحات يا رب. الله يرحم والديك. انا غنعطيك دابا سؤال ولا جوج باش انت بحالك. الله يرحم والديك. شنو كتقول لي بالنسبة للحكومة الوطنية ووزارة الزراعة؟ بالنسبة لك شنو كيقول لك الاقتصاد المعنوي؟ اقتصاد اللهم لك الحمد، الحمد لله ونشكر الله. الاقتصاد المعنوي؟ الحمد لله. بالنسبة لزراعه الحبوب هذه السنة هذه؟ خير موجود الحمد لله. ياك؟ والاكباش بالنسبة للعيد الكبير شنو كتقول لك انت وزارة الصناعة؟ وقليله كي جات العام هذا الحمد لله، كسيبه. كسيبه مع وزارة الصناعة. قليله قليله وغاليه. غالية. الحمد لله. اذا شنو بالنسبة للاقتصاد الاوروبي؟ ياك؟ هذه الناحية ديال قلطيط ودلو شنو كتقول عليه مثلا بالنسبة لالمانيا، فرنسا والدنمارك؟ والله لك الحمد، مزيانين الحمد لله. مزيانين. مزيانين. بالنسبة لك انت اوروبا والمغرب شكون اللي احسن؟ كاملين مزيان. كلشي مزيان. كلشي مزيان. وانت كتموت على الراية المغربية. دابا غتغني لي النشيد الوطني باش نساليو هذا الفيديو. في الروح في الزمن فالوحيده فالوحيده، في الروح في الزمن في الوحيدة في الوحيدة، في الروح في الزمن في الوحيدة، في الروح في الزمن في الوحيدة. الله يجعل ربي.